هلا، واش راكم؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ ان شاء الله تكونوا كامل هانيين ومتهنيين. D'après واش راني ندير باينه واش حندير. حندير فرينه الخبز الكامل، راح ندير به هذاك خبز البطبوط اللي درتو déjà ودرتو لكم في les vidéos short، راح نديرو لكم. Alors واش عندنا؟ نكيلو بهذا الكاس شحال تجينا هذه، ورانا مع بعضنا. نكيلو شحال تجينا ورانا مع بعضنا. وفي الدقيقة التالية قالت لي عرسي قرب، انا في الدقيقة التالية بدات الكاس. Alors درت 6 كيسان تاع فرينه الخبز الكامل، فرينه نخاله. Alors واش نديرو؟ نجيبو ال pétrin تاعنا، نحطوهم في 6. واش نديرو؟ بسم الله، نروحو نجيبو، قلنا حطيناهم، نجيبو مغرف تاع خميره، مغرف كاملة تاع خميره، نديرو مغرف ورقي، انا مقلبه تليفون. Bon عندنا مغرف سكر، نحطو كلش مع بعض، نحطو paquet la levure، نحطو الملح، نحطو الملح، نخلطو هذا كامل مع بعض، ونجيبو باش نشوف، نجيبو الزيت. عندنا 1 2 3 4 5، عندنا 5 مغارف زيت. ونخليه الدور وراكم معنا. هنا نجيب الكاس الاول تاع الحليب، كاس ونص، Bon عندنا كاس ونص تاع الحليب، ونزيدو كاس ونص تاع الماء. Bon راح ندير 2 كيسان تاع الماء ماشي كاس ونص. حب يقول عندنا كاس ونص تاع الحليب وهذا 2 ونص، هكا حب يقول 3 ونص اللي باش نعجنو به العجينة هذه. واش ندير؟ ندفيهم. رجعنا ليكم ونبداو نكيلو هذاك الحليب والماء اللي درناهم ونشوفوا نحطوا شحال يدينا قد قد. حنا درنا 3 كيسان ونص، بين نخلط بين الحليب والماء، نخليوه يظهر. هذا الاولاني بسم الله، ما تنساوش العجينة تخليوها جارية، ماشي شاده روحها بزاف، طرية، ماشي جارية، طرية. هذا الكاس الثاني، هكذا 2 ونص، حتى لدوكا حطينا 2 كيسان ونص. Bon حتى لدوكا درنا 2 كيسان ونص. 2.5 كيسان. ما نحتاجوش، normalement ما نحتاجوش، بالعكس نزيدو شوية فرينه. خليو العجينة تتلم كاع من تحتها. مغارف فرينه ونشوفوا. هذه المغرفه الاولى، المغرفه الثانية، ونص مغرف. انا العجينة تاعي هكا نخليها دوك نلمها وراكم معايا. كيما شفتونا زدنا 2.5 مغارف. alors واش نديرو؟ واش نديرو؟ نشمخو لدانا شوية زيت باش نقدروا نحيو هذه هنا. هاي العجينة تاعنا تقعد طرية، شوف طرية وتلاصق شوية. نحطها في ال récipient وهاني معكم. نخليها تخمر المرة الاولى ونرجع لكم. bon، غطيتها papier film ونتقبها بفرشيطه باش يدير لها الهواء، باه ما نغمهاش. هاي لك هنا منفخه. bon، باش تكون كاينه مصداقية، هاد البطبوط اللي كنت عملته من قبل كنت ما تقبتش ال papier film، بصح نفس النتيجة. خليوها تخمر المرة الاولانية، نهبطوا لها الخمر، نعاودوا نخليها تخمر المرة الثانية ونحيوها نحطوها في ال récipient. قطعوها ماشي des morceaux، نقطعوها ما باليش انا، كاين اللي يقطعها 100 غرام، كاين 150، نتوما واش حابين، بطبوط كبير ولا خشين. انا درتهم ميني بطبوط، ماشي ميني، ميني بطبوط تاع les sandwichs. ما حسبتش صراحه، ما حسبتش الغرام parce que درتها هكذاك تاع ليه ليه، ما حسبتش الغرام تاعها شحال. وعينكم ميزانكم. نحيوها في ال plan de travail. لا لقيتوها جاتكم جارية بزاف، راكو تحطوا ترشوا فرينه تاع النخاله في ال plan de travail وتقطعوها. ولا لقيتوها جاتكم كيما هكا، انا ما جاتنيش جاريه، خليتها وبديت نقطع فيها عيني ميزاني هكا des boulettes، وتحطوهم de côté على الطرشونه هذيك ولا على الطرشونه. كي تكملوا كامل تبداو تجيبوا بالوحدة تبسطوها تحلوها، ما تحلوهاش خشينه بزاف، حلوها moyen باش تخليو فيها اللبابه، و même temps تخليوها شغل تضبون بالكم تنفخ لكم. تحطوها le temps اللي تكملوا les boulettes هادو وتكملوا تطرحوا القريصات كامل، تحطوهم في السربيته ولا في الطرشونه، وكل واحد واش عنده في الدار. تحطوا الاخر المقله تسخن. انا طيبتهم في هذيك المقله double face، تعرفوها كامل normalement، طيبتهم فيها. تبداو طيبوا من القرصه الاولانية اللي فتحتوها، وطيبوا على نار متوسطه، طيب وقلب، ما تخليوهاش تتحمر ولا باش ما تيبس لكمش، en même temps باش تولي لكم خبز ballon. OK، كيما كنتو تشوفوا حتى درتهم كامل قرصات، حطيتهم de côté باش بديت نفتح بالوحدة. و toujours تعاونوا روحكم بالفرينه تاع القمح. وانا حليتهم كما كنتو تشوفوني على الطرجونه هذيك بعد. ما تحلوهمش على الرخامه ولا خاطرش راح تلصق لكم، لانه العجينة طرية وطريه بزاف. OK بنات، حلوهم هكذايا. اللي تحب تحل بيدها تحل بيدها، انا ما نحبش نعير روحي. alors جبت الحلال وحليت بالحلال، سطرتهم بالوحدة وحطيتهم طيب، بديت نطيب بالوحدة، خليتهم 10 دقائق ولا اكثر، le temps اللي كانت سخنت لي المقله، والمقله هذيك تمتم تسخن. تبداو طيبوا كما قلت لكم بالقرصه الاولانية اللي حليتوها، طيبوا وقلبوا وتبداو تتنفخوا. وهذه هي la recette، ونتمنى تعجبكم وتجيكم سهلة، ونخليكم على خير وتهلاو في روحكم. نتلاقاو في فيديو اخر. سلام. كما راكم تشوفوا في العجينة شحال شابه la couleur تاعها هايلة، خبز البطبوط بالعجينه القمح الكامل. bon تجي سمرة الكسرة هذه وتجي خفيفة، جربوها ما حيش تندموا. كنت درت منها déjà toast mais ما درتوش فيديو. بالك تقطع وخميره. هذا هبلت معنا قطع الصدر بزاف بزاف. كسرو ما يتكسرش، صافي بدا يتكسر. حتى حاجة وحده ناشفة. تغديتيش رانيا؟